بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمد شاهين التاعب من قناة الدعوة الإسلامية على اليوتيوب، وفيديو جديد من سلسلة اعتراف خطير. الاقتباسات اللي هنقرأ منها النهاردة أرسلها الأخ حماد وليد، ربنا يحفظه ويبارك فيه. فلو أنت عندك اقتباسات خطيرة حابب إن احنا نعرضها في هذه السلسلة، اتواصل معنا عن طريق طرق التواصل اللي موجودة تحت في وصف الفيديو. الاقتباسات اللي هنعرضها النهاردة بتتكلم عن موضوع واحد مهم جدا. الموضوع ده يعتبر انه بيضرب اكتر من عصفور بحجر واحد. بيثبت تحريف الكتاب المقدس بناء على ان الكتاب المقدس فيه اخطاء، وتحديدا خطأ تاريخي، وبيثبت وحي القرآن الكريم، وبيرد على شبهة ان القرآن الكريم اقتبس من كتب اليهود والنصارى. يبقى هم في الحقيقة موضوعين تحتيهم موضوعين: تحريف الكتاب المقدس عن طريق إثبات إن الكتاب فيه خطأ تاريخي، نفس الموضوع اتكلم عنه القرآن الكريم، فده بيثبت وحي القرآن الكريم وبينفي شبهة إن القرآن الكريم اقتبس من كتب اليهود والنصارى، لأنه لو كان اقتبس من كتب اليهود والنصارى كان وقع في نفس الخطأ. إيه الخطأ اللي احنا بنتكلم عنه؟ خطأ مشهور جدا جدا ومعروف جدا جدا. حلقة النهاردة تعتبر مجرد مقدمة وعرض، لكن لو عاوزين ندخل في تفاصيل أكتر بكتير ونعرض اعترافات أوسع وأدق بكتير، ممكن نعمل كده في فيديو قادم. بنتكلم عن خطأ تم تكراره عشرات المرات في سفر التكوين، عندما أشار سفر التكوين إلى حاكم مصر على إنه فرعون قبل ما تاريخيا يتعرف حاكم مصر بهذا اللقب. النصوص المتعلقة بقصة سيدنا إبراهيم عليه السلام لما راح مصر بتحكي ان حاكم مصر كان اسمه فرعون، او كان بيلقب فرعون، وده خطأ تاريخيا، لان سيدنا ابراهيم عاش في فترة زمنية مبكرة جدا قبل ما حاكم مصر يلقب بانه فرعون. ايضا نفس الكلام فيما يخص قصة سيدنا يعقوب وسيدنا يوسف. لما كانوا في مصر الكتاب المقدس سفر التكوين بيسمي حاكم مصر انه فرعون، رغم ان برضو سيدنا يعقوب وسيدنا يوسف عاشوا في فترة مبكرة ما كانش لسه حاكم مصر بيسمى فرعون. امال كان بيتسمى ايه؟ زي ما القرآن الكريم عرض في قصة سيدنا يوسف عليه السلام في سورة يوسف، كان ملكا ما كانش فرعون. في سفر الخروج لما الكتاب المقدس دخل في قصة سيدنا موسى، سفر الخروج بيسمي حاكم مصر على انه فرعون، وده حقيقي لان سيدنا موسى عاش في فترة زمنية حكام مصر كانوا فراعنة، وده متفق ايضا مع اللي موجود في القرآن الكريم. لكن قبل سيدنا موسى في قصة سيدنا يعقوب وسيدنا يوسف تحديدا، حاكم مصر ما كانش فرعون، كان ملك. لكن سفر التكوين بيسمي دايما حاكم مصر فرعون بغض النظر عن الحقبة التاريخية. ففي قصة سيدنا إبراهيم في سفر التكوين الحاكم اسمه فرعون، وفي قصة سيدنا يعقوب وسيدنا يوسف برضو الحاكم المصري اسمه فرعون. من أول سفر التكوين 12-15: ورآها رؤساء فرعون ومدحوها لدى فرعون، فأخذت المرأة إلى بيت فرعون. فرعون فرعون فرعون، دي في قصة سيدنا إبراهيم. عشرات النصوص في سفر التكوين، أو من أول 12-15 عشرات النصوص عشرات النصوص عشرات النصوص. وادي صفحة تانية التكوين 41 بيتكلم هنا عن قصة سيدنا يعقوب وسيدنا يوسف. ثم قال فرعون ليوسف، وعشرات النصوص مرة أخرى. حاكم مصر دايما اسمه فرعون. في المقابل في القرآن الكريم في سورة يوسف: وقال الملك إني أرى 7 بقرات سمان. الحاكم ملك مش فرعون. أيضا في سورة يوسف: وقال الملك ائتوني به. أيضا في سورة يوسف: وقال الملك ائتوني به أستخلصه لنفسي. لو جينا بقى نفتح أي مرجع تاريخي بيحدد سيدنا إبراهيم عاش إمتى، سيدنا يعقوب ويوسف عاشوا إمتى، هنجد إن هم عاشوا قبل الفترة الزمنية اللي حكام مصر اتسموا فيه فراعنة أو فرعون، وإن تحديدا سيدنا يعقوب ويوسف عاشوا في زمن الهكسوس، والهكسوس كانوا ملوك، كان بيتسمى ملك مش فرعون. المراجع اللي ذكرها الأخ حماد وليد ربنا يحفظه ويبارك فيه كأنهم بيعرضوا المعلومة بس مش بيعترفوا بالخطأ، اللي هو إيه؟
سيدنا يعقوب وسيدنا يوسف كانوا عايشين في زمن الهكسوس. الهكسوس ملوك، مسمى فرعون لحاكم مصر جه بعد كده. طب ده معناه ان الكتاب المقدس اخطأ؟ ما تركزش، ده كتاب اسمه العهد القديم وعالمه وتحدياته. العهد القديم مدخل ومسح شامل، الجزء الأول من 5 أجزاء للقس الدكتور عيسى دياب. في الصفحة رقم 155 بيقول هنا بشكل واضح إن نزول يعقوب وعائلته إلى مصر في زمن الهكسوس يتطابق مع الخلفية التاريخية، إذ إن نزولهم كان بسلام وكان مرحبا بهم في مصر، وأسكنوا في أفضل أراضي مصر وقرب البلاط الملكي في زمن الهكسوس. ومما يزيد الاعتقاد بتقارب ما بين العبرانيين والهكسوس أنه اكتشفت أسماء بعض النبلاء من الهكسوس في مصر كانت مستعملة عند العبرانيين، يعقوب وهور. يبقى هنا هو بيأكد إن سيدنا يعقوب وعائلته لما جم مصر ده كان في زمن الهكسوس. طيب هنا في دائرة المعارف الكتابية المجلد السادس اللي فيه حرف الفاء في الصفحة رقم 35 بيتكلم عن لقب فرعون، وبيقول ايه بقى؟ ثم في عصر الدولة الحديثة حوالي 1550 قبل الميلاد لغاية 1070 قبل الميلاد استخدم اللقب بوضوح للدلالة على شخص الملك نفسه. يبقى في عصر الدولة الحديثة حاكم مصر كان بيتسمى فرعون من كام؟ 1550 قبل الميلاد لغاية 1070 قبل الميلاد. يبقى أي حاكم لمصر قبل الدولة الحديثة كان ملك، ما كانش لسه بيتسمى فرعون. كويس قوي. هنا في دائرة المعارف الكتابية برضو المجلد السادس بيتكلم عن فرعون في زمن يوسف، ما هو الكتاب بيسميه فرعون، فبيقول ايه؟ لو ان يوسف عاش حوالي 1700 قبل الميلاد، يعني قبل 1550 ده سيدنا يوسف، يبقى اكيد سيدنا ابراهيم قبله ايضا، فيكون قد عاصر الاسرة 13 او اوائل عصر الهكسوس. فيكون معنى ذلك ان الملك الذي استوزره يعني جعله وزيرا كان احد ملوك الهكسوس، وده طبعا قبل الدولة الحديثة ما كانش الملك بيتسمى فرعون. هو مش عاوز يقول الموضوع بصراحة. هنا في دائرة المعارف الكتابية المجلد الأول عن سيدنا إبراهيم عليه السلام عاش إمتى؟ احنا قلنا سيدنا يعقوب 1700، ده قبل الدولة الحديثة اللي بتبدأ من 1550. طب هنا إن الجمع بين المعلومات التاريخية وبين سفر التكوين يدفعنا إلى تحديد تاريخ إبراهيم في القرن 19 قبل الميلاد تقريبا، يعني 1800 سيدنا إبراهيم، 1700 سيدنا يعقوب ويوسف، والدولة الحديثة اللي بدأ الملك يتسمى فيه فرعون 1550. في المعجم الرائع بتاع الخوري بولس الفغالي المحيط الجامع في الكتاب المقدس والشرق القديم في الصفحة رقم 1343 كاتب: من الواضح أن بني إسرائيل أقاموا في مصر مستندين إلى وجود الهكسوس هناك، والهكسوس ما كانوش بيتسموا فراعنة، كانوا ملوك. هنا الأخ جايب بعض الاقتباسات من مراجع أجنبية، لكن الظريف في الموضوع إن نجيب أي مرجع تاريخي. الموضوع ده كأنه معلوم تاريخيا بالضرورة، إن كان في زمن حكام مصر كان بيتقال عنهم ملوك عادي، بعد كده في زمن معين بدأوا يتسموا فراعنة أو فرعون. وبحسب الأبحاث والدراسات التاريخية سيدنا إبراهيم وسيدنا يعقوب وسيدنا يوسف عاشوا في فترة زمنية قبل الدولة الحديثة اللي حاكم مصر تسمى فيها فرعون. دي مفروض دائرة المعارف البريطانية بيتكلم عن فارو. قال لك the word came to be used metonymically for the Egyptian king under the new kingdom starting in the 18th dynasty اللي هي من 1500 ل 1200. بدأت في 1500 في القرن ال16. قال لك سيدنا يعقوب وسيدنا يوسف عاشوا قبل كده. ده تقريبا موقع اسمه definition، مش متأكد ايه المرجع ده اللي بعته الأخ، لكن هو كاتب مقالة عن اسم فرعون the Pharaoh، فبيقول the early monarchs of Egypt was not known as pharaohs but as kings. نظام الحكم في بداية التاريخ المصري ما كانش بيتعرف
الحاكم المصري قديما ما كانش بيتعرف باسم فرعون، كان بيتعرف انه ملك. فهنا بيقول the honorific title of Pharaoh for a ruler، اللقب الشرفي ده انه فرعون للحاكم، did not appear until the period known as the New Kingdom، الدولة الحديثة اللي بدأت امتى؟ 1500 وشوية. ده برضو تقريبا ويكيبيديا بيتكلم عن التاريخ مصر القديم، فبيتكلم عن المملكة القديمة Old Kingdom. فهنا كاتب the King of Egypt، ملك مصر، not called the Pharaoh until the New Kingdom. فدي الدولة القديمة اللي هي من كذا لكذا. وزي ما قلنا الدولة الحديثة دي بتبدأ من 1500 وشوية لغاية الدولة الحديثة. الملك ما كانش بيتسمى فرعون، لما بدأت الدولة الحديثة بدأ يتسمى فرعون. يبقى في النهاية بمنتهى البساطة عندك عشرات النصوص في سفر التكوين بتتكلم عن سيدنا إبراهيم لما زار حاكم مصر كان فرعون، بتتكلم عن سيدنا يعقوب ويوسف لما راحوا في مصر حاكم مصر كان فرعون. هنشوف المؤرخين بيقولوا سيدنا إبراهيم عاش إمتى وسيدنا يعقوب ويوسف عاشوا إمتى. هنلاقي إن الاتنين عاشوا قبل الدولة الحديثة اللي فيها حاكم مصر بدأ يتسمى فرعون، وقبل كده كان ملك ما كانش فرعون. ولما نشوف القرآن الكريم بنجد ان القرآن الكريم لانه موحى به من الله اعطى لحاكم مصر اللقب الصحيح فخلاه ملك مش فرعون. لكن في زمن سيدنا موسى لما كان حاكم مصر بالفعل كان بيتسمى فرعون، بنجد ان الكتاب المقدس بيسميه فرعون، وايضا القرآن الكريم بيسميه فرعون. يبقى زي ما قلنا ده دليل ان الكتاب المقدس سفر التكوين نص على هذا الخطأ التاريخي عشرات المرات، وده قطعا دليل على ان الكتاب المقدس يا اما محرف يا اما اصلا مش مكتوب بوحي. وان القرآن الكريم لما تكلم عن قصة سيدنا يعقوب ويوسف ذكر ان الحاكم ملك مش فرعون، ودي المعلومة التاريخية الصحيحة. وده دليل ان القرآن الكريم موحى به من الله لانه لم ينقل المعلومة المتعارف عليها. لو كان القرآن الكريم من عند غير الله كان قال نفس المعلومة اللي كل الناس تعرفها واللي كل الناس كانوا بيتداولوها، خصوصا في قصة سيدنا يوسف ان حاكم مصر كان فرعون زي ما الكتاب المقدس بيقول. وهي دي الثقافة والمعلومة الرائجة في زمنه، لكن القرآن خالف ده وذكر المعلومة الصحيحة، فده دليل انه موحى به من الله. لو حاز هذا الفيديو على اعجابك فلا تنسى ان تضغط على زر عجبني، ولا تنسى ان تقوم بمشاركة الفيديو مع اصدقائك المهتمين بهذا الموضوع. ولو كنت قادرا على دعم ورعاية محتوى القناة، لو انت شايف ان هذا المحتوى يستحق الدعم والرعاية، فقم بزيارة صفحتنا على باتريون او بايبال، او حتى قم بالانتساب للقناة. ستجد اللينكات كلها تحت في وصف الفيديو. إلى أن نلتقي في فيديو آخر قريبا جدا بإذن الله عز وجل. لا تنسوني من صالح دعائكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.